نقول لك جمع الحوايج ديالك ونوض عطينا اتساع السي اخنوش. شنو راه درتي؟ غير البلبلة في المغرب، ما درتي حتى شي حاجة زوينه. درتي البلبلة، الصحه، التعليم. سيدنا واش يجي الصداع مع الشعب ديالو المغرب. انت هو رئيس الحكومه، انت هو اللي درتي هذه البلبلة، انت هو اللي خليتك نازل الحوز ما استافدوش. انت هو رئيس الحكومة وذوك الرباعه اللي دايرين بك، انتم خرجتوا على البلاد. انتم خصكم تحيدوا اليوم قبل غدا، قبل ما تسالي الرئاسة ديالكم خاصكم تمشيو. اقسم بالله العلي العظيم، الشعب المغربي فقد الامل في كل شيء. غرق كريديات، كاين اللي مشى لاوروبا، كاين اللي غرق في البحر، كاين اللي بزاف. ولكن هاد الحكومة هذه كفسات لينا الحياة ديالنا. يعني السردين 30 درهم، المازوت غالي، البيض غالي، كل شيء غالي. اما هذا رئيس الحكومة اللي كاين هذا تاجر، هذا عنده اصلا مشاريع. سير اخويا قابل المشاريع ديالك. اما الحكومة بغينا شي ود الشعب من النية ديالو، كيبان لك يخدم من القلب ديالو، كيبان لك يخدم مع سيدنا من القلب ديالهم. اما هذا رئيس الحكومة كيبان لك انه سيد مقابل غير الرمان و l'avocat والتفاح. الصحة اش بان لك؟ الصحه، انا كيبان لي، اقسم بالله العلي العظيم، وزير الصحة خاصو يتحاسب. من بعد المحاسبة خاصو الحبس. رئيس وزير الصحة خاصك الحبس، اقسم بالله خاصك الحبس. الناس راه ماتت. انت يلاه كدير زيارة الناس ماتت. وفكتي شحال هادي وردنا فلوسنا، خاصك تردنا الشعب المغربي فلوسه. هذيك 7 مليون كنتي كتاخذ شحال هادي فكتي. هذاك الشيء اللي خصك الدور دابا خصك ديرو شحال هادي. انت خصك المحاسبه. ها هو جاي النوبة ديالك ملي غنساليو لك سته. شوف، هاد الوزارة هادي ديال اخنوش كلكم ما درتو حتى شي حاجه، كلكم خرجتوا على المغرب، كلكم حتى شي واحد ما راضي عليه. والناس في اوروبا ما راضيش على المغرب، الناس في اوروبا ما راضيش على المغرب. نتوما خرجتوا علينا ميكروبات. هذيك اصل اسيك هذيك كانت مربيه ومخلقه ما غتقولش هذيك الهضرة بهذاك المستوى وهي كتمثل حكومه. انت اصلا ماشي بداركم وما قارياش وما واعياش. حتى الطريقة باش كدوي كيبان لك انك ماشي بنت عائله. كنتي بنت عائلة ما تعايريش ولاد الناس. وكاين حنا ولاد الناس، الشعب المغربي ما غنعايروه، لحقاش حنا الحمد لله مربين وعندنا التربية ديال الملوك الحمد لله. ما عمرك شي الملك عاير شي واحد في شي بلاد اخرى. الملك ديالنا ما كيعايرش، حنا الشعب ديالو ما كنعايرو حتى شي واحد. انت في الحكومة ديالنا اللي خصك تدافع علينا وكتعايري فينا، حنا غنقول لك دعيناك الله سبحانه وتعالى. وصلناك لهذاك المنصب. ماشي حنا اللي وصلناها، راه اخنوش اللي جابها. لا لا، حنا الشعب المغربي ما الحمد لله ما وصل حتى شي واحد. هذوك الرباعه هما اللي جابهم اخنوش. حنا عمرنا راضيين عليهم وما قارينش وما كيمثلوناش حنا كشعب مغربي. انا كمواطن مغربي، انا رئيس الحكومة ما كيمثلنيش، ما بالك هذوك البياطق اللي دايرين به. انا كمواطن مغربي كنقول لكم انتم خاصكم المحاسبة وخاصكم الحبس، لحقاش في الريوه ديالكم شي غرق في البحر، شي غرق في السبيطارات، شي ولد في الطوموبيل. شوف، اقسم بالله العلي العظيم الا خاصكم المحاسبه، خاصكم المحاسبه. وكنتمنى، قلت لك السي اخنوش تخرج اليوم قبل غدا. دي حكومة بالنسبة لي انا كمواطن مغربي، وهاد الهضرة هذه كنتحمل المسؤولية ديالي. هذه الحكومة فاشلة من الاخر. انا اقسم بالله العلي العظيم ما كرهت سيدنا يكون هو رئيس الحكومه، ما يدير لنا حتى شي واحد. حتى حنا فقدنا الثقة في كل شيء، غير على هادو وعندهم وكيبزوا فينا. الله يهدي ما خلق. كما قلت لك هاد الحكومة هذه حكومة فاشلة 100%. وزير الصحة خدام عنده شركة ديال الماكياج، وزير التعليم عنده شركة شوف. ديال الفانيد. شوف، وزير الصحة تكون عنده شركة ولا ما عندوش، شغلو هذاك، حياته هذوك، الله يسهل عليه. انا وزير الصحة قلت لك من وراء هذا الشيء كامل وملي غادي ندير التقرير، اقسم بالله خاصو الحبس. ماشي نقول خاصو الاستقاله، خاصو الحبس. فين كنتي انت شحال هادي ملي كان الناس كتموت والسبيطار كان موسخين؟ فين كنتي انت؟ كنتي كتخلص. اذا غترجع لنا فلوسنا. دير ما 11 مرة بغيت. شوف، هذا وزير الصحة خاصو يرجع فلوسنا للشعب، خاصو يرجع فلوسنا للدولة اللي كنتي كتخلص 7 مليون الشهر وما كنتيش خدام، وخاصك تحاسب لك الناس اللي ماتوا. اقسم بالله العلي العظيم الى وزير الصحة اللي خاصو المحاسبة وخاصو الحبس. كمواطن مغربي كنقول هذه الهضرة وكنتحمل المسؤولية ديالي، وما كنعرف حتى شي واحد وما كنخاف حتى شي واحد. انا كنعرف الله، الوطن الملك فقط.